نسيو معاك لعبه، معليش. انا نغلق على يدك بالسلسلة بال cadenas. وهاد ال cadenas هادي نفتحها بارم بارم، نفتحنا. هيا خلاص، بصح وين تغلق عليه؟ في يدي؟ في يدك. واش رايك؟ كما نفتح يا اخو، جيب يدك، انت هو الاول اللي نحسيها معاك. المفتاح هذا نرميوه، نرميناه باش نحلها. بارم بارم. بارم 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 بارم، حلت. اي اي اي، ما حبيتش نفتح. قولي والله عاد نجبد المفتاح. وين جبدو؟ كاين حاشاك الزيقول تما وين رميت. تعلمتها هادي غير كيما. تعلمتها غير كيما. شفتها في الانترنت. ربطتي صاحبي، تعلمتها فيا صاحبي. راني سيتها معاك ما حبتش خو، وانا نلعب العاب الخفة. روح ما انا. ما انت؟ برك في الكارطه. في الكارطه؟ شي نلعب بصح نحرك. لاباس نقول لك حكاية. انا ولا الكارطه هذيك لعبتها بكري. دوك راني بال cadenas، mais راك تشوف ما عرفتش. دوك نحل كيفاش؟ كيفاش؟ نحل. دوك نحلها، دوك نعاودها. روح انا وياك. ما تمشي ما والو، دقيقة دوك نفتح. بارم بارم ما نحل معاك. انا هاد ال cadenas هاديك شغل حاجة جديدة، ما في نلعب انا الكارطه. تلعب الكارطه ولا ما تلعبش الكارطه؟ هيا يا جماعة نحكموا طاكسي. هيا. دوك نحلها ما تمشيش. هيا ما تخافش. ما نجيش معاك، ما نجيش معاك. نعاودها معليش. عاودها تفضل صاحبي. تبع تبع يدي ما تلقاهاش. بارم بارم. ما حبت يا. ما طلع شوية النيف، المهم زعما كدير بارم بارم ما تنحلش تنحل كاع. لا غالبا انا خليت المفتاح في الدار. بالك انا نقول بارم بارم تحت. سي بارم بارم. بارم بارم. والله ما حبت يا. جردك بالترباح. طرطقه. تجينا طرطقه. لا لا ما راحش نمشي انا هكا، الناس قاعد تشوف فيا يا خو مغلوق بسلسلة مربوط. شو يجدلها ولا مش عارف، انا ما نجيش معاك للدار يا حنان. سيدها ما قبلتش واحد. انت الاول. قول والله. هادشي شو المفتاح اللي هنا؟ يا صبار. يا نشوف المفتاح. بصح نفتحو في الزيكو واش بيك؟ نشوفو يا خويا بالك نلقاو نلقاو. اي ثم normal تشكي يدك في الزيكو ولا تجيب المفتاح. راه تشكي يدك، تشكي يدك. تشكي يدك يا اخي نبقى مربوط. فتحي. ما حبيت يا، راك بديت تقلق فيا يا اخي. ها؟ راك بديت تقلق فيا. شوف ماني اقرا بطني واش نقلق فيك؟ لا غير دقيقة. راك عارف بلي normalement واحد هضر هذيك الكلمة 2 secondes طرطق له نيف. لا هضره زيادة سيب وحل هذا. تعيط حبيت ربي غير عيطني. تحرج بيا رابط لي يدي تقول لي تعيط. راك تهضر مع واحد 6 سنين لاليت. 6 سنين لاليت، شنو هذيك اللي 6 سنين لاليت تاعك؟ على بالي بتعاود تزيد 6 سنين وحده اخرى. راني عارف شنو نقول لك، مليح. كي شتو حكاك مع صاحبك لا تهضر معايا هكا. روح صاحبي روح نهضر معاك normal صاحبي تا رابطني تقول لك تطرطاك صاحبي، انا عندي اكثر حاوس صاحبي نبقى مربوط، راهم يعيطوا لي منا. ما حبيتش نفتح يا اخي من الاخر. واش كنت راح تقول لها بارم بارم؟ قول لها كلمة واحدة اخرى. اوه سليم حنون اني مربوط صاحبي، مش اني مربوط، اني مربوط تاع الصح. راني ببسط. ما بقول لك راني مربوط تاع قدومك، راني مربوط تاع الصح. واش عندي حنسحبك معايا نقضي هذيك الصالحة ونعاود نجي لهنا، عاود تقول لها بارم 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 هذيك تاعك وش تقدر دير؟ نقضي الصالحة، تسمع مليح ياك. وين راح تقضي الصالحة؟ كاين les appareils هذوك يديرهم في الوذنين. وين راح تقضي الصالحة؟ انا هنا. هاو طاكسي، ما تحبش الطاكسي هذاك. قلت نقول بارم بارم، قلت لي نمشي ما قبل. كيفاش؟ قلت نقول بارم بارم، قلت لي نمشيها ما قبل. ما قلتلكش انا نمشيها ما قبل، انت الاول اللي انا حنسيها معاك وسيتها وما نجحتش. زيد قولها، زيد قولها. كيفاش نقول لها؟ مش عارف انا بارم، بالك هذاك الدوري كان يقول شي حاجة ولا ما قبضتهاش ولا. شري كاملة كيما هذه نجيبو المفتاح. حرش بيا المفتاح تاع الكارني هذيك وهذيك. ما تعيطش، ما تعيطش، قبيلة ما تعيطش، ما تاخذش الراي انت كاع. راك شاركت في الكاميرا مخفية. لا خلينا المفتاح، خلينا ولا بارم بارم صح. كاميرا كاشي. كنت حتكسر لي نيفي زعما. قلنا حاجة رمضان. صحة رمضانكم وصحة عيدكم وكل عام وانتم بخير. خاوتي صحة رمضانكم وصحة عيدكم وبالكم من بارم.